سبحان الله. طبعا هذا كثير من الناس يخافوا منه، شايفين، وهو يحسبونه ثعبان أو داب صغير، وهذا خطأ. هذا سحلية عديمة الأطراف، سحلية عديمة الأطراف، سبحان الله. لو يعني تتشرحوا له إيدين صغيرة داخل، ويدفن نفسه بالرمل ما يشوف، تغذى على الحشرات، سبحان الله. شو اللي حطنا بالرمل الآن، سبحان الله، هذا هو. شفتوا كيف دفن نفسه؟ سحلية عديمة الأطراف، لا أحد يذي ولا أحد يجي أبدا. شوفوا دخل بالرمل، وين راح؟ شوفوا اختفى، سبحان، اختفى الآن.